الناس بتخاف من الهرمونال ريبليسمنت ثيرابي علشان بيزود نسبة الكانسر، بيزود مشاكل مثلا الجلطات أو حاجة زي كده. هل الأدوية دي ممكن تزود المشاكل دي ولا لا؟ فإحنا بنستخدم أكثر شيء التستوستيرون اللي هو للبرين فوج وللعناق الحميمة وللموضوع آلام المفاصل. انت تاخديه من هنا وتجري بقى في المكان. في شيء طاقه بقى. هل العلاج ده كفرد او متغطي بالتامين الصحي اوهب؟ بعمل فحوصات شاملة، للمرأة بنعمل فحص الثدي، للرجالة بنعمل بروستيت اكزام، كل تحت الجلد وبنسكر، ما في قطب، ما في خياط، ما في أي شيء. بتقولي حجم الرزايه بس بتعملي كده فبتخوفي. هي دي رزايه ولا رزايه تفرق؟ رزاية مختلفة شوية عن الرز اللي احنا لا مش الرز المصري، الرز البسمتي. ماشي ماما. فليش أنا أعاني؟ إذا في علاج لا أخذ العلاج أحسن.